هنتكلم النهارده عن الدول الاسكندنافية أو المعروفة بدول الشمال، وفي الموضوع ده هتعرف من هي الدول الاسكندنافية وعددهم كام وإيه هو الرابط المشترك بينهم، وكمان هنجاوب على سؤال هي ليه الدول الاسكندنافية من أنجح دول العالم. وفي الحلقة دي هعرض لك أسباب النجاح ومستوى الرفاهية اللي بتعيشه حتى مع المساجين. فلو عايز تعرف أكتر عن الدول الاسكندنافية كمل معانا الحلقة للآخر. اسكندنافيا أو اسكندناوة أو سكندناوة شبه جزيرة في شمال قارة أوروبا، وبتتكون من ثلاث ممالك رئيسية واللي هي مملكة الدنمارك، مملكة السويد، ومملكة النرويج. وبتشمل دول تانية معاها زي فنلندا وأيسلندا وجزر فارو. وتجميعة الدول دي بتشكل مع بعض ما يعرف بالدول الاسكندنافية، وده راجع للتقارب التاريخي والحضاري والثقافي فيما بينهم. ومصطلح الاسكندنافية بيشمل كل الأماكن اللي كانت بتتكلم اللغة النوردية القديمة، والدول دي حاليا بتتكلم اللغة الجرمانية الشمالية. ودلوقتي يلا بينا نتعرف على الدول الاسكندنافية. النرويج جغرافيا بتقع النرويج في غرب شبه الجزيرة الاسكندنافية، وحدودها سكاجيراك وبحر النرويج وروسيا وبحر الشمال وبحر بارنتس والسويد وفنلندا. والنرويج بتعرف رسميا بمملكة النرويج، وعاصمتها مدينة أوسلو. ومقسمة النرويج لخمس مناطق استراتيجية، ونظام الحكم فيها ملكي دستوري ديمقراطي برلماني، والكورونا النرويجية هي العملة الرسمية فيها. وعدد سكان النرويج 5,136,700 نسمة تقريبا. الدنمارك بتقع في شمال القارة الأوروبية، وحدودها السويد والنرويج وألمانيا وبحر البلطيق وبحر الشمال. والدنمارك بتعرف رسميا بمملكة الدنمارك، وعاصمتها كوبنهاجن، وهي مقسمة لخمس أقاليم. ونظام الحكم في الدنمارك ملكي دستوري. وعملة الدنمارك الرسمية هي الكورونا الدنماركية، وعدد سكانها 5,707,251 نسمة. السويد موقعها في جهة الشمال من قارة أوروبا، ولها حدود مع السويد وأستونيا وفنلندا وألمانيا وروسيا والدنمارك وبولندا وليتوانيا ولاتفيا. وتعرف رسميا السويد بمملكة السويد، وعاصمتها ستوكهولم، وهي مقسمة إداريا ل 25 محافظة. ونظام الحكم فيها ملكي دستوري، والعملة الرسمية فيها هي الكورونا السويدية. وعدد سكانها 9,354,462 نسمة. أيسلند بتقع شمال المحيط الأطلسي، وتعرف بجمهورية أيسلند، وعاصمتها مدينة ريكافيك. ونظام حكمها جمهوري نصف رئاسي برلماني، والعملة الرسمية فيها الكورونا الأيسلندية. وعدد سكان أيسلندا 317,351 نسمة. جزر فارو بتقع في شمال القارة الأوروبية، وتحديدا بين النرويج وأيسلندا، وعاصمة جزر فارو مدينة تورسهافن. ونظام الحكم فيها تابع للتاج الدنماركي، وعملتها الرسمية هي الكورونا الفاروية، وعدد سكانها 48,500 نسمة. فنلندا بتقع شمال القارة الأوروبية، وحدودها السويد والنرويج وروسيا واستونيا، وهي معروفة بجمهورية فنلندا، وعاصمتها مدينة هيلنسكي. وفنلندا مقسمة ل 336 بلدية، ونظام الحكم فيها جمهوري برلماني. وعملة فنلندا الرسمية هي اليورو، وعدد سكان فنلندا 5,180,000 نسمة. ودي كانت لمحة عن مين هي الدول الاسكندنافية. ودلوقتي خلينا نتعمق أكتر في الدول الاسكندنافية. الدول الاسكندنافية من أنجح وأسعد الدول في العالم، وده راجع لأن شعوب الدول الاسكندنافية بتعيش حياة من الرفاهية والرخاء الاقتصادي والمساواة الاجتماعية، وده بينعكس بشكل إيجابي على سعادة الأفراد فيها. ففي مقالة للكاتب الصحفي ديفيد بروكس في صحيفة نيويورك تايمز اتكلم فيها عن سبب نهضة الدول الاسكندنافية، وكان شايف ان سبب النهضة الاسكندنافية سرها بيكمن في التعليم. وده لان التعليم في الدول الاسكندنافية بيزرع في نفوس الطلاب روح الانتماء للأسرة والوطن والاعتزاز بالهوية وتحمل المسؤولية والثقة بين مكونات المجتمع الاسكندنافي. وعشان كده الاسكندنافيون بيتمتعوا بالحس العالي بالمسؤولية، بالإضافة لأن معدل الفساد فيها الأقل عالميا. وكمان الدول الاسكندنافية بتتمتع بمساواة في الدخل المرتفع نسبيا. ومن أسباب نجاح ورفاهية الدول الاسكندنافية إنه فيها برنامج رعاية اجتماعية بيعتمد على الضرائب، وفيها اتحادات قوية، ونسب البطالة فيها منخفضة، ونظامها السياسي أقل تحزب وأكثر ائتلاف، ومفيش فيها حزب ياخد الأغلبية وينفرد بيها. وبكده كل الأسباب دي كفيلة إنها تخلي أي دولة ناجحة ومرفهة. وبما إننا اتكلمنا من هي الدول الاسكندنافية وعرفنا نظامها وليه هي أسعد وأنجح دول العالم، دلوقتي هعرفك على أشهر المهرجانات الاسكندنافية. مهرجان القديسة لويسا من أشهر مهرجانات الدول الاسكندنافية، واللي بيكون في 31 ديسمبر من كل عام. والقديسة لويسا من أقدم شهداء الدعوة المسيحية، واللي اتقتلت على يد الرومان سنة 304 بسبب معتقداتها الدينية. والمهرجان ده بيكون في شكل إن كل مدينة من الدول الاسكندنافية بتختار بنت بتمثل دور القديسة، والبنت دي بتمشي في موكب ويمشي وراها بنات وصبيان، كلهم بيلبسوا ملابس بيضاء وأكاليل مضيئة،
وبيغنوا الأغاني التقليدية ليهم. وهدف المهرجان ده بس الأمل والضوء في النفوس. والاحتفال ده ممكن إن الأسرة تحتفل بيه في البيت بإنها تختار واحدة من بناتها، وغالبا بتكون البنت الكبيرة، واللي بدورها بتلبس الملابس البيضاء وبتقدم القهوة والمخبوزات لباقي أفراد أسرتها. ومن أغرب الحياة اللي هتقابلك في الدول الإسكندنافية الصيام والصلاة بالنسبة للمسلمين. فساعات الصيام في فصل الصيف بتوصل ل 22 ساعة، والصلاة ممكن تتصلى كلها في 3 أو 4 ساعات بوضوء واحد. في شبه الجزيرة الإسكندنافية المسلمون بيأدوا فرائضهم الدينية طول السنة في أجواء بتختلف عن كل دول العالم. فساعات الصيام بتوصل ل 22 ساعة في الصيف، وفي الشتاء بيوصل الصيام تقريبا ل 8 ساعات. وفي لقاء مع إمام المسجد الكبير بالسويد جهاد قولاي، قال إن في المدن الشمالية الإسكندنافية زي كورونا السويدية أو تورمسو النرويجية أو ريكافيك الأيسلندية، المسلمين بيصلوا الظهر والعصر والمغرب في ساعتين في فصل الشتاء. وده راجع لأن الدول الإسكندنافية في فصل الشتاء بتعيش أقصر نهار في العام، وده بينعكس بشكل مباشر على العبادات وتوقيتاتها. فصلاة الظهر بتكون الساعة 11:46 دقيقة، وبعدها ب 20 دقيقة بيصلوا العصر الساعة 12:06 دقائق، وبيصلوا المغرب الساعة 51 دقيقة، وصلاة العشاء بتكون الساعة 3:52 دقيقة. وفي أغلب الأحيان المصلين ما بيغادروش المسجد قبل ما يصلوا الظهر والعصر والمغرب والعشاء. ودلوقتي يلا بينا نتعرف على سجون الدول الإسكندنافية. المسجون في الدول الإسكندنافية له حقوق أساسية زي إنه يتعلم ويشتغل، ولو كانت الفترة المحكوم بيه عليها مدة طويلة يقدر إنه يروح مدرسة خارج السجن. وكمان المسجون بيمارس هواياته في وقت فراغه زي كرة القدم والسلة والكرة الطايرة، وكمان تمارين اللياقة، ولأنه يتواصل مع أهله. وفي بعض السجون في ورش بتعلم ممارسة الحفر على الخشب وصناعة الجلود والأعمال الفخارية. والمسجون متاح له إنه يدخل مكتبات السجون المتنقلة، وكمان ممكن ياخد راتب شهري لو انخرط في الدراسة أو العمل في ساعات محددة. واللي ما بيقدرش يشتغل من المساجين بسبب ظروفه الصحية بيدوهم مساعدات اجتماعية بتوفرها لهم البلديات اللي فيها السجون أو البلديات اللي هم تابعين ليها. وكمان المسجون في الدول الاسكندنافية ليه إنه يصوت في الانتخابات ويعبر عن رأيه، وكمان من حقه إنه يعرف الأحداث اللي بتدور حواليه سواء في مجتمعه أو حول العالم، وده من خلال وسائل الإعلام والزيارة. وفكرة إن المسجون له حقوق الهدف منها إن السجين لما يخلص مدة سجنه ما يحسش بالغربة خارج السجن. والمسجون في الدول الاسكندنافية ممكن انه يحصل على موافقة عشان يخرج من السجن ويزور اهله واصدقائه، تخيل. وده بيحصل اذا شافت ادارة السجن انه مش هيهرب، وخصوصا انها بتخلي معاه مرافق. والسجين بيفقد فرصة الخروج مرة تانية عشان يزور اهله او اصدقائه اذا تخلف عن ميعاد رجوعه للسجن في الميعاد اللي محددينه له، او ارتكب مخالفة قانونية، او تعاطى نوع من انواع المخدرات او الكحوليات، او حاول يهرب الكحول او المخدرات داخل السجن عند عودته. والاجازه اللي بياخدها المسجون بتختلف من السجن المفتوح عن السجن المغلق. وطبعا لان في الدول الاسكندنافيه السجون نوعين على حسب مده السجن. ففي السجن المفتوح بيكون مسموح للمسجون بعد ما يعدي عليه شهر من السجن انه يقدم طلب خروج في عطله نهايه الاسبوع مره كل 3 اسابيع. واذا كان محكوم عليه بسنتين ونص لازم انه يقضي سدس المده المحكوم بيه عليها عشان يقدر يقدم طلب اجازه نهايه الاسبوع. وبالنسبه للسجن المغلق لازم يقضي ربع المدة المحكوم بيه عليها عشان يقدر يقدم طلب أجازة نهاية الأسبوع. وإذا كانت المدة المحكوم بيه عليها 5 سنين أو أكتر فلازم يقضي تلت المدة عشان يقدر يقدم طلب إجازة. وإذا كان محكوم عليه ب8 سنين فلازم إنه يقضي نص المدة عشان يقدر يقدم طلب أجازة. وهنا الفكرة من تنوع السجون في الدول الاسكندنافية من بين السجون المفتوحة والسجون المغلقة. فالسجون المغلقة بتكون للمسجونين لفترات طويلة أو المسجونين في السجون المفتوحة ولكنهم ارتكبوا مخالفة لقوانين السجون المفتوحة فبيودوهم للسجون المغلقة. والسجون المفتوحة هدفها إن المسجون يقضي فترة عقوبته القصيرة ويكون فيها على تواصل مع أهله وأصدقائه عشان لما تخلص مدة عقوبته ويطلع من السجن ما يحسش بالغربة. وكمان مش معنى ان الشخص اتحكم عليه بعقوبة انه يفقد حريته. وفي السجن المفتوح الزنازين بيكون فيها تلفزيون وبلاي ستيشن وكنبة بيقعد عليها في النهار، وبالليل بيفردها وتكون له سرير. وكمان باب الزنزانة ما بيتقفلش على المسجون الا اذا قفلها هو حسب رغبته. ولحد هنا الحلقة خلصت. ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الفيديو. ولو كنت بتشوفنا على اليوتيوب اشترك بالقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. واذا كنت بتشوفنا على الفيسبوك اعمل متابعة لصفحة محمود علي تي في وشارك الموضوع مع غيرك عشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.